اللهم زد أمي بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، واجعل يا ربنا قبرها روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النار. اللهم أفسح لها في قبرها مد بصرها، وأفرش قبرها من فراش الجنة، ولا تخزها يوم يبعثون. اللهم زد أمي بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، واجعل يا ربنا قبرها روضة من رياض الجنة،